Donc, premièrement, donc, on va essayer de présenter les formules de salaire. Il y a les formules appliquées pour le calcul du salaire. Donc, ou bien qui rémunère temps. Donc, بأي وسيلة ولا بأي formule باش كنحسبوا هاد la rémunération. S'agit-il de payer un certain durée de travail ou l'accomplissement des tâches déterminées واش كنتخلصوا على حساب واحد المدة ديال العمل ولا l'accomplissement des tâches كمل المهمة ديالو la mission déterminée. Les deux formules sont possibles et l'une n'exclut pas l'autre. يعني هاد les deux formules ممكن ناخذوهم وما يمكنش نقصي وحده على الأخرى. Et on distingue généralement deux formules. Il y a le salaire au temps, c'est-à-dire en fonction de temps, ou il y a le salaire en fonction de rendement. Donc, les deux formules des formules. C'est-à-dire salaire en fonction de temps et le salaire en fonction de rendement. C'est-à-dire de la formule de la fonction. Premièrement, le salaire au temps. Le salaire au temps demeure incontestablement le mode de la rémunération le plus répandu. هو واحد النموذج ديال la rémunération اللي كثير بزاف. Comme son nom l'indique, il est calculé en fonction de temps de travail effectif. يعني العدد ديال ساعات أو لا المدة الزمنية الموجزة. C'est-à-dire des périodes pendant lesquelles le salarié se tient à la disposition de l'employeur. يعني المدة فاش كيخدم يعني هذا لو سالاري c'est-à-dire il se détient يعني au sein de l'entreprise. سواء كيدير شي حاجه سواء ما كيديرهاش دونك لو فيت يكون لا بريزونس ديالو c'est-à-dire l'existence ديالو au sein de l'entreprise راه il est en travail ça veut dire داك لو طون راه كيتحسب ليه. Cette forme de rémunération ne prend donc pas en considération le rendement sauf يعني ما كناخذوش بعين الاعتبار le rendement sauf bien entendu si son comportement est considéré comme fautif. إلا كاين الكومبورتمون ديالو دونك كيبان بأنه كيغش مثلا راه عنده ما يدار ولكن داخل لونتربريز ولكن كتلاحظوا مثلا ما كيدير والو. إذا في هذه الحالة ممكن يتسانكسيونا في هذه الحالة. Ainsi, un employeur peut sanctionner pour une insuffisance professionnelle un salarié qui est content de faire la présence. ممكن يعني l'employeur يعاقب يعني un salarié اللي عنده l'insuffisance professionnelle ما عندوش الكفاءة المهنية c'est-à-dire يعني داك المهنة ديالته ما غير كافية ما فيهاش ce qu'on appelle la valeur ajoutée القيمة المضافة ديالته داخل l'entreprise. Donc de faire la présence هو كيحضر ولكن ما كيدير والو. L'unité de référence reste l'heure. يعني الوحدة الأساسية باش كتحسب هاد لو طون هنايا هو l'heure يعني ساعات. Même si ce salaire horaire peut ensuite être décliné à la journée وممكن décliner la journée يعني بالنهار ولا la semaine. L'unité de référence reste l'heure, même si ce salaire horaire peut ensuite être décliné à la journée. يعني هاد الساعات ممكن نحولها la journée النهار كنسمي حنا المياوم ولا la semaine donc اللي كتسمى l'hebdomadaire ولا ممكن تكون الكازا دونك ولا parfois ممكن نديروها حتى لو موا mensualité. إذا كتسمى لو سالير horaire ولا لو سالير journalier ولا لو سالير hebdomadaire par semaine ولا لو سالير par كنزة ولا لو سالير par mois. يعني لي زونيتي دو طون الوحدات ديال الزمان راه متعددة. Donc la durée normale de travail de deux sexes يعني ça veut dire les masculins et les féminins سواء الذكور ولا الإناث et de tout âge ne peut excéder soit 2288 heures par an 2288 ساعة العام في les activités non agricoles في القطاع الفلاحي 2496 2496 heures par an pour les activités agricoles. هذا إلا كنهضروا بالعام لا دوغي يعني هاد المدة هنا كنقسموها 44 ساعة par semaine reparties sur 6 jours avec maximum de 10 jours par jour. يعني هاد 2288 يعني القانون في المغرب راه ايكيفالون 44 ساعة في السيمانة وهذا 44 في السيمانة كانوا نقسموها على 6 أيام يعني سيتادير
راه في السيمانه فيها 7 ايام، دونك يعني كيكون عندك اون جورني كتسمى دو روبو hebdomadaire. يعني هاد 44 كنقسمها على 6 ايام، ولكن بشرط ما تفوتش 10 السوايع في النهار. يعني الا فات 10 السوايع في النهار كندخل في لي زير سوبليمونتير. اذا هذا النوع الاول اللي هو بروميير فورمول سالير اللي هو لو سالير او طون. دوزيام فورمول سي لو سالير او روندمون، يعني بالمردوديه اللي كنسميها حنايا بالبياسه. La formule, donc, ou bien la forme de rémunération au rendement est très nombreux et dépend du type de travail effectué. يعني هذا النوع ديال الخدمه هنايا ولا هذا النوع ديال الخلاص يعني بلو روندمون بالمردوديه راه كثير كذلك il dépend de الطبيعه ديال الشغل، حيت كاينين قطاعات تما يعني باش نحفزوا الاجراء اكسيتيرا، دونك يعني كدار معاهم لو روندمون. Le salaire au rendement peut être en fonction de la production. اما غيكون بدلاله الانتاجيه، العدد ديال لي بياس اللي كتنتج، ولا دو لا كونتيتي دو ترافاي افيكتوي، يعني الكميه ديال العدد لي طاش اللي كدير. دونك ولا الطبيعه ديال هاد لاطاش هنايا بار ان سالير او بيان بار اون ايكيب بور اون دوغي دوني. سالير او بياس او بيان على طاش، كيتسمى السالير بالبياسه ولا على طاش. سورتو هاد النوع ديال هاد لو سالير كيدار مثلا بعض لي سيرفيس، اكزومبل مثلا بحال بعض القطاعات الاقتصاديه، دونك كيدار مثلا في التجاره، كيدار بزاف ديال الاشياء. اذا السالير او بياس او بيان السالير على طاش ou bien encore en fonction du chiffre d'affaires réalisé، كتسمى البورسونتاج ولا الكوميسيون سور لو شيفر دافير. سورتو هذا كيدار مثلا في لي ماغازان، يعني الناس اللي كيخدموا في لي ماغازان ولا مثلا في لا ديستريبيسيون، دونك لو باترون كيدير معاهم واحد الكوميسيون البورسونتاج كتسمى ان بورسونتاج ou bien كوميسيون سور لو شيفر دافير. يعني الا بعنا مثلا اليوم 2 المليون كنعطيك 10% ولا 5%، سافي دير هذا الشيء غادي يحفز مثلا داك لو سالاريي بور دوني بلوس دو روندمون باش يربح اكثر، خصو يبيع اكثر. اما الا كنخلصوه بالنهار تما راه ما غاديش يتحفز هنايا. دونك يعني الا باع كاع شي حاجه هي هذيك كيقولوا راه السالير ديالي غناخذو سواء باع سواء ما باعش، ولكن باش يحفزوه لو باترون هنايا ولا الشاف دو لونتربريز كيدير معاه لي كوميسيون. Et les rarement donc utilisé en tant que mode de rémunération exclusif. Il se combine généralement avec un salaire fixe. Donc هاد النوع ديال لي كوميسيون هنايا ماشي بوحدو دائما. علاش؟ لان لا كوميسيون تما كتكون واحد ليكسكلوزيفيتي، يعني بحال واحد الاقصاء ولا واحد التهميش ديال واحد الفئه هنايا. ولكن اش كيدار بالنسبه لهاد الحاله هنايا باش ما يحس بالتهميش؟ كيكون ان سالير فيكس، دونك اللي هو كيحدد مثلا واحد لو سالير فيكس، من بعد كيزيد لي واحد لا كوميسيون، كيقول لي لا كوميسيون مثلا الا بعتي اكثر غادي نزيد لك. يعني هنايا صافي دير كاينه لا فيكساسيون. دونك بطبيعه الحال علاش مثلا الا كنديروا غير لي كوميسيون بالبورسونتاج راه ممكن ما نبيعوا والو داك النهار كاع، ما داك لو سالاري ما يستافد والو. اذا الا كاين البيع ولا مثلا كاين غير شي مشكل مثلا ديال لا كريز ايكونوميك مثلا بحال اكسيلمون دابا بعض القطاعات التجاريه راه ما خدامينش، اذا دابا الا ما باع والو راه مشى ليه السالير ديالو. اذا هنايا باش ما نطيحوش في هذا المشكل هنايا ديال ليكسكلوزيفيتي، دونك اش كيدار؟ كيتفيكس ان سالير فيكس بلوس واحد لا كوميسيون ديال لو شيفر دافير رياليزي. دون لو كا او لو سالير او بيس او على طاش، ملي كيكون لو سالير بيس على طاش اللي كنسمي حنا العطش 19، دونك يعني سيتادير خدام هو بلاطاش، دونك يعني كيدير معاه اللي كنسميه حنايا الاطاش. هاد لو سالير بيرسوا ان سوم دارجون prédéterminé pour chaque pièce fabriquée ou chaque tâche exécutée. يعني كيدير معاه لو سالير فيكس من الاول من الديبار، شحال البياسه غادي نتخلص فيها وشحال مثلا هاد لاطاش الا درتها. دونك مثلا لاطاش كيديروها مثلا بحال بعض الناس اللي كيخدموا مثلا في لي بيرو، دونك باش دير ليه ليتود مثلا دو مارشي، ولا تدير مثلا ليتود ماركتينغ، ولا دير ليه مثلا واحد ليتود مثلا على واحد البرودوي اكسيتيرا، كتحدد معاه البروجي كيدار في لي ميدسان باغ اكزومبل.
الطبيب مثلا دونك يقول لك غادي ندير لك هاد لوبيراسيون شحال تعطيني، غادي ندير مثلا هاد لا كونسلطاسيون شحال، دونك يعني كتحدد الطبيعه ديال لو سالير. هنا شكون اللي كيفيكسي هو داك لاطاش. ولا البياسه كيدار مثلا في لي سيرفيس مثلا بحال لي غوستوراسيون، دونك الناس اللي كيخدموا مثلا في لي ريستورون ولا في لي زوتيل، راه كيخلصوهم على حساب لي نومبر دو كونسوماسيون، مثلا لا كونسوماسيون اللي تستهلكات ولا، دونك يعطيهم مثلا كل بياسه. دونك كدار مثلا في محلات الحلاقه، دونك كيتخلصوا على حساب لو نومبر دي بيرسون اللي داروا. دونك يعني كاين بزاف ديال هاد لي تيب دي سالير دونك اللي كيكونوا بعض القطاعات. لو سالير perçoit une somme d'argent prédéterminée pour chaque pièce fabriquée ou chaque tâche exécutée. Dans ces deux cas, la rémunération est proportionnelle au rendement. يعني في هذه الحالة هنايا دونك soit à la tâche soit à la pièce، يعني la rémunération كتكون proportionnelle au rendement. Ça veut dire عندها متناسبة مع المردودية. إذا فوالا بالنسبة للبروميير بوان كونسيرنون فورميل سالير، سيتادير قلنا هنايا بور لا كونكلوزيون لو سالير اون فونكسيون دو طون ou bien le salaire en fonction de rendement.